تاع حمام الصالحين ونتاعنا حنا و l'activité، une seule activité اللي عندنا هذه هي. الشباب اللي في خنشله كامله او عنده غير هذا. وكان فيه مشاكل كبيره. المشاكل الكبيرة هي كما يقولوا الماء البارد ما كانش، par exemple هو العائق الكبير اللي خلى الحمام يتقفل. هذيك الايام مات شايب فيه، وحنا كيما درك كنت تشوفوا حنا des jeunes، حنا ولاد الاحياء الشعبيه، كنا في le complexe هذا نلعبوا. كي نكملوا الماتش كنت تشوفوا من هنا ما عندناش حتى راح نتحموا. نروحوا نتحموا في الواد. نطلبوا من الوزارة والوالي انه ي réclamer لنا، يشوف لنا على الحمام هذا اللي راهم حابين يمدوه ال privé باش يمشي بال bail وبكل شيء. المهم ما حبوش يريقلونا ذي.